السلام عليكم. عندك مقهى او مطعم او يلاه باغي دير مقهى او مطعم؟ بزاف الناس كيقولوا لي هذا السؤال، كيقولوا لي باللي بغيت ندير مقهى او مطعم ما عرفتش واش غينجح ليا ولا لا. كنسولهم سؤال واحد وكيف ما شفتوه مكتوب في ال miniature فوق، هو شنو الفرق بينك انت وبين المنافسين ديالك؟ علاش انا ك client غنجي عندك انت وما غنمشيش عند المنافس ديالك؟ الا جاوبتي على هذا السؤال فراكون معول على راسك انك تقدر تبدا، ولكن بشرط واحد، الا جاوبتي عليه بانه غتكون عندي service مزيانه، لا ما معاكش في هذه القضية. الا جاوبتي بانه غتكون عندك ال qualité مزيانه، لا حتى هذه ما خداماش لك. والا جاوبتي بانه غيكون عندك اثمنه مناسبين، فراه حتى هي ما خداماش لك. اواه، وبزاف الناس غيقولوا لي علاش هادشي كامل ما خدامش؟ راه هادشي هو اللي كنخدموا عليه في السوق. راه في السوق ملي كندخلوا كنخدموا على ال qualité، كنخدموا على الثمن، كنخدموا على ال service يكون زوين. ولكن غنسولكم واحد السؤال باش تعرفوا انه ملي قلت لكم لا راه داكشي راه ما خدامش لكم، غتعرفوا علاش. واش هادشي اللي درتيه ممكن جارك حتى هو يديرو؟ ممكن جارك حتى هو يديرو. يعني انت ما درتي والو، اشنو غدير؟ درتي اثمنه مناسبة وجارك يجي يدير قل منك، درتي جبتي service زوين وهذا وجارك يجيب ناس يعطيهم 10000 درهم يديروا شي service ما كاينش. درتي qualité مزيانه، جارك يقدر يمشي يشري احسن qualité ويقدر يشري نفس ال qualité اللي عندك نتايا، راه انت كتشريها من السوق، يعني يقدر يدير بحالك، يعني ها هو ولا بحالك في كل شيء. يعني اللي خصو يميزك هو شي حاجة اللي ما يقدرش يديرها جارك. وواحد المثل اللي كنقولوه هو انه ما تكونش انت هو احسن واحد في السوق، كون انت هو الوحيد في السوق، كون انت هو الوحيد اللي عندك شي حاجة اللي ما عند حتى شي واحد اصلا. الكلمة اللي مهمة في هذا الشيء كامل هو ما يجيوش عندي ال client على قبل، مثلا الا عندي محل ديال الماكلة ما يجيوش عندي الناس على قبل الماكلة، يجيو عندي على قبل حيت باغيين يجيو السمية ديال المحل. انا غنسولكم هذا السؤال باش تفهموها كيفاش بغيت نقولها لكم. دابا الى شي واحد فيكم، الى كيتفرج في شي واحد وعنده محل ديالو مطعم او لا سناك ولا هذا، الا قلت لك واش البرجر ديالك نتايا اما احسن، واش البرجر ديالك ولا ديال ماكدونالد، غتقول لي والبرجر ديالي انايا احسن من ماكدونالد. واش الناس كيجيو عندك انت ولا كيمشيو لماكدونالد؟ الناس كيمشيو لماكدونالد. علاش كيمشيو لماكدونالد؟ حيت هذاك سميتو ماكدونالد، غير حيت سميتو ماكدونالد، ما غاديش على شي حاجة اخرى، غادي باش يعيشوا ديك التجربة ديال ماكدونالد. فهمتوني ولا لا؟ يعني خصو يجيو عندك الناس على ود التجربة. مثلا الى قارنا ما بين التليفونات، ما بين سامسونج وايفون ولا اي تليفون، واش هذا تليفون وهذا تليفون غيقضيو الغرض بجوج. ولكن الا قلنا اكثرية الناس شنو كياخذوا، غيعزل لك الايفون، هو واخا ما عندوش فلوس وما قادرش يشريه يقول لك ما قادش. ولكن الا خيرتيه، الا قلتي ليه ملي غنعطيهم لك فابور، غيعزل الايفون. علاش غيعزل الايفون؟ على قبل السمية، على قبل ال brand ديالو، على قبل التجربة اللي غيعيش ملي غيشد ديك الايفون في يدو. يعني انت خصك تخلي ال client يجيو عندك على ود التجربة، ماشي على ود المحل. ما تجيوش عندي على قبل القهوة، جيو عندي على قبل باش تعيش واحد التجربة زوينة في المحل ديالي. نعطيكم مثال باش تفهم. انا الا عندي قهوة والناس، انا شوف ديما ديروا هذه القضية بين عينيكم، انني ما كندويش مع كلشي. راه كاين واحد الناس اللي كيخدموا normal، كيخدموا عادي، كافياهم واحد la recette انهم كيديروا واحد 3000 درهم في النهار، 4000 درهم، 4000 درهم في النهار كافيه، هو كتجي عادي. انا كندوي مع الناس اللي باغيين يكبروا المحل ديالهم، باغيين يزيدوا من المدخول ديالهم. انا غنشرح لكم هذه القضية وفكروا فيها نتوما. مثلا الا كيف ما قلنا، الا عندك واحد القهوة، قهوة واحدة، قهوة واحدة، قهوة، 10 القهاوي مستفين حدا بعضياتهم، وكلهم عندهم هذا عنده قهوة زوينة، راه يقدر جارك يمشي يجيب اخت هذيك القهوة، هذيك الشركة اللي خدام معها انت، يمشي يجيبها هي يخدم معاها مزيان. ولكن الا ال client مثلا عندي انايا كيدخلوا كيجيو عندي، خدام الانستغرام ديالي وهذا، كيجيو ال client وانا جايب مثلا نعطيكم غير مثلا، انا كنجيب دقيقيه عندي هنايا وجايب الناس اللي كيديروا l'animation، وكنصور الناس انهم اللي كيجيو عندي مثلا كيفاش كيكونوا ناشطين وفرحانين وهذا، هما عندي في المحل. يعني هذاك ال client انا اللي كيشوفني في الانستغرام ما جاش عندي انايا على قبل القهوة، جاي عندي على قبل باش ينشط، شاف دوك الناس ناشطين عندي في المحل وجاي عندي باش ينشط. انا غير عطيتكم مثال بهذا الشيء، ملي قلت لكم هذا الشيء عارف بزاف الناس يقدروا يقولوا لي راه كيما جبت انا الدقيقيه جاري غيجيب الدقيقيه. راه انا عطيتك مثال بهذه اللعيبة هذه، اما انت راه عندك بزاف الحاجات اللي تقدر ديرهم بزاف، وهذا الشيء هو اللي كنديرو حنا مع المحلات. علاش ما بغيتش ندخل لكم في ال détail ديال هذا الشيء بزاف، حيت هذا الشيء حنا كنمشيو كنديرو مع محلات باش كنخدموهم، كنديرو حنا كل محل كنديرو les stratégies ديالو والحوايج اللي خاصين به. المهم ما بغيتش ندخل لكم في هذا النطاق هذا شنو كنديرو هذا وهذا. المهم كلمة واحدة غنقولها لكم اللي مازال ما كيعرفناش، دخل عندنا رزيق service غتعرفنا بزاف. نرجعوا دابا للنقطة ديالنا، هو كيف ما قلت لك خصك دير شي حاجة spéciale ديالك نتايا، شي حاجة spéciale ديال سميت داك المحل. الناس ملي كيشوفوا الفيديو ديالك في السوشيال ميديا ولا هذا كيعرفوا انه ديالك. ملي غنجي على قبل هذيك الحاجة اللي داير، ما نجيش انا على قبل الماكلة ديالك ولا جي على قبل القهوة ديالك، لا لا لا. نعطيكم مثال اخر باش غير هادو امثلة باش تدخلوا بالكم. مثلا انا عندي coffee shop، بقيت كنقول للناس واجيو عندي، عندي قهوة زوينه، عندي هادي، عندي هادي، عندي هادي. مزيان، هادشي راه كاع الناس كيديروا. ولكن مثلا الا درت واحد الفيديو ديال واحد الدري client دخل عندنا: السلام عليكم. وعليكم السلام، بغيت قهوه. ويقول لك بغيت قهوه، بغيتي قهوه، غندير معك واحد الفيديو، غتشارك معنا في واحد اللعبه، غنسولك مثلا جوج اسئلة ولا ثلاثة الاسئله، الا جاوبتي عليهم غتاخذ قهوة فابور. وفي الفيديو ديالي مثلا غنخلي داك ال client يربح. علاش؟ باش ملي كن lancer داك الفيديو للناس كيشوفوه كيقولوا هما اجي مشيت انا نشارك في هذه اللعبه، ما تعرفش انا نربح. وهذا هو جاي باغي يلعب، جاي باغي يلعب، جاي باغي، ما على بالوش بقهوتك. ها هو اللي جاي، هو ولا ال client جاي عندك انت، ما على بالوش بقهوتك كامله، على بالو جاي باغي تسولو داك السؤال ويجاوبك ويدخل معاك في سين وجيم. مثلا غيجيو جوج صحاب مع بعضياتهم، غتقول لهم ها انتم دابا غندير لكم واحد اللعبة بيناتكم، واللي غيربح فيكم الاخر هو اللي غيخلص. يعني هما غيولوا جو عندك صحاب، دراري صحاب مع بعضياتهم، وما جيش عندك على قبل القهوة ديالك، ما جيش عندك على قبل service ك، ما جيش عندك على قبل ثمنك، هذاك الشيء اخر حاجة كيتسوقوا لها. غيقول لك عطيني اللي عطيتيني غنشربو. هو جاي على قبل المحل، جاي على قبل شي حاجة اللي attirer اتو في المحل، شي حاجة مثلا غيلعب واحد اللعبة مثلا. كنعطيكم هادشي كامل، كنعطيكم امثله، سيروا نتوما فكروا في هادشي مزيان، قولوا مع راسكم شنو خصني ندير انايا باش نخلي ال client انهم يجوا عندي المحالي، من غير القهوه، من غير الماكله، من غير ال service. ملي كنقول لك ركزوا في هذه القضية مزيان، غنقولها بشوية بشويه. ملي كنقول لك انه ال service راه خصك تشوف شي حاجة من غير ال service، تشوف شي حاجة من غير ال qualité، وتشوف شي حاجة من غير الاثمنه، راه هذا ما كيعنيش انك ما ديرش اثمنه مزيانين، وما كيعنيش انك ما ديرش service مزيان، وما كيعنيش انك ما ديرش qualité مزيانه. لا، بالعكس، ندير هذا الشيء مزيان، تكون عندي احسن قهوة ويكون عندي احسن service ويكون عندي ويكون عندي ويكون عندي ويكون عندي، وفوق هذا الشيء كامل يكون عندي شي حاجة اللي ديالي انا بوحدي نبني عليها المحل ديالي. فهمتوا اش بغيت نوصل لكم؟ يعني يكون مثلا انا نعطيكم واحد القضية هذه، محل هذا كنت فيه انا gérant، محل ناس ولاد عين الشق يقدروا يعرفوه، كان سميتو جويل، كاين في شارع القدس، دابا راه مولاه ما بقاش. المهم هذا المحل هذا شنو كنا فيه؟ كنا، تخيل معايا شارع القدس كامل، المهم الشارع اللي حنا فيه كامل، كندوز القهاوي calme شويه، الناس جالسين كيهضروا مع بعضياتهم. هذا عرفتو عندنا حنايا الغوات والصداع وسبعة السربايه خدامين وطالقين الاغاني ديال سعد المجرد وطالقين اخر اغنية كتخرج كنطلقوها، العنباوي الاغنية نطلقوها الغد ليه، اخر اغنية كتخرج كتلاح الغد ليه، ما عندناش مشكل، فهمتيني؟ والناس ناشطين. وهذا ونزيدكم الواعره، مرة مرة السبت، مرة الحد، هذا كتطلق لهم شعيبات الشعبي وهذا، وبنادم كيبدا يشطح وهذا ها بلاصتو والنشاط وحتى شاطو. وتخيل معايا واحد كيدير story بحال هكا، كيدير story، كيشوفوه صحابو: اوه صاحبي فين كاين؟ في هذه البلاصة هذه. فهمتوا اش بغيت نوصل لكم؟ يعني ملي هو هذاك صاحبو شاف داك story ديالو، واش جاي على قبل قهوتك ولا service ك ولا هذا؟ لا صاحبي، راه ما جيش على قبل، جا حيت شاف النشاط اللي عاشو صاحبو، شاف الاجواء اللي كيعيشها صاحبو، شاف هذيك الاجواء كي دايرة وجا على قبلها. واش فهمتوني كي ال plan كيدير؟ يعني ملي كنقول لكم الاجواء اللي درنا هما هادو، راه ماشي غير الاجواء فقط. يعني مثلا انا نقارن لكم مع هذه النقطة هذه هي زايده. مثلا كانوا جيراننا كاملين عندهم كيخرج، مثلا حنا عندنا jus de fraise، وجاري تا هو عنده jus de fraise ولا عنده jus de mangue ولا اي عصير او لا اي كوكتيل، ولكن حنايا ما كناش كنخرجوا داك الكوكتيل عادي، كان كيخرج بواحد الطريقة في شكل. كيخرج اول حاجة la décoration كتكون بواحد الطريقة في شكل، ثاني حاجة الكاس اللي خارج فيه ما كاينش، قليل، غالي، كنشروه غالي باش ما يقدرش اي واحد يشري. يعني بزاف الناس ملي كتمشي كتشري matériel عادي بحال كاع الناس. لا، راه يقدر الناس كيجيو عندك على قبل ال matériel اللي عندك. جاي عندك واحد، كانوا عندنا واحد الكيسان ما عمرني ما ننساهم، نقدر نخلي لكم تصويرته هنايا، هو نخلي لكم تصويرته هنا، واحد الكاس ديال الجمجمه، الناس كيجيو كيهز داك الكاس باغا يتصور معاه. فهمتوا ال plan كيدير؟ يعني خلاصه باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو بزاف، نعطيكم واحد الخلاصة صغيرة باش نسدوا هذا الفيديو هذا، هو انه خدم على service، qualité والاثمنه وداكشي يكون مزيان، هذه ما نهضروش فيها، الموقع يكون مزيان، داكشي كامل. مازال جايين بزاف الفيديوهات غنوريكم كيفاش تنجحوا المحلات ديالكم وهذا، ولكن حاول تخدم على واحد النقطة اللي مهمة بزاف، وهي شي حاجة خاصة ديالك انت اللي ما كتكونش عند اي واحد، شي حاجة اللي تخلي ال client، عقلوا على هذه الكلمة مزيان باش نسد بها الفيديو، عقلوا على هذه الكلمة مزيان، شي حاجة اللي تخلي ال client الى عندك قهوة يجي عندك ماشي على قبل القهوه. الا عندك الماكلة يجي عندك ماشي على قبل الماكله، على قبلك انت، جاي لمحلك على قبلك انت. الناس اللي باقي ما دخلوش عندنا الموقع ديالنا رازق سيرفيس، ولا كنتم ما عارفينش رازق سيرفيس انا نعطيكم بعض المعلومات عليه. هذا رازق سيرفيس هذا موقع صوبته لكم خصيصا لشي حوايج اللي انا كنت كنعاني منهم وصوبت لكم دابا باش نتوما ما تبقاوش تعانيو منهم. شنو هما هاد الحاجات؟ مثلا بزاف الناس منكم كيصيفطوا لي ميساجات، بغينا قهوة للكرا، بغينا قهوة للكرا، بغينا قهوة للكرا. دخل عندنا تسجل غتلقى قهوة للكرا. كنتي عندك انت محل وباغي تكريه، دخل غتلقى البلاصة فين تقدر تكري محل. كنتي محلك باغي تبيعو غتلقى فين، كنتي باغي تشري محل غتلقى فين، كنتي باغي تخدم كتقلب على الخدامة، هكاك عباد الله هذا لا معاكم، درنا لكم كلشي تما. دخلوا لل site web هذا، دخلوا اكتشفوه غيعجبكم، كونوا مأكدين ضروري ضروري غتلقى فيه شي حاجة اللي مناسبة لك. وتا الا ما كنتيش في ال domaine، كنتي باقي ما كاينش في ال domaine، غتلقى فيه شي حاجة مناسبة لك. ولا كنتي باريستا باغي تتعلم، باغي تزيد، كنتي كتخلص 2000 درهم ولا 2500 درهم، غتزيد تجي تتعلم معنا وهذا وغنديوك حنا اللي كنخدمو. عاود ديرها، بقيت كندوي لكم في هادشي ما غنساليش. دخلوا لل site web استكشفوه غادي يعجبكم بزاف. اللي مازال ما تابوناش في la chaîne ضروري تابونا فيها، كل نهار كنحط لكم فيديو جديد، كل نهار معلومة جديدة. شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم، السلام عليكم.